السلام عليكم، حياكم الله شباب. المقطع السابق اللي نشرته على تطبيق بيلي ما وضحت لكم عليه فكرة واضحة. قلت لكم انه شلون تحصل على فلوس، ما قلت لكم شلون تحصل على رحلة مجانية، شلون شلون شلون. خلي اعيد الشرح هسه حاليا. تطبيق بيلي تقدر تحصل من عنده رحلة مجانية كاملة بكروة 3000 دينار، يعني بدال ما تدفع فلوس راح تكون دفع مالتها من داخل التطبيق ويصير رصيد بمحفظتك. مثل ما تشوفون رصيدي 3000 دينار. المقطع السابق شرحت انه اني طلعت سويت هاي الطريقة وحصلتها. خلوا اوضح لكم شلون. تدخل على تاكسي مثل ما مبين قدامك، هاي واجهة التاكسي. تدخل على هاي اللي بيسار الشاشة على شي، تدخل عليها راح يطلع لك هاي اعدادات الحساب. اليوم تروح على رحلة مجانية، تدخل عليها. ايش راح يجيك؟ يجيك هذا الواجهة، يقول لك احصل على رحلة مجانية، ارسل رابط الدعوة لاصدقائك على مود يحصلون رحلتهم المجانية اللي هي بحد اعلى شيء 3000 دينار، وانت هم راح تحصل على 3000 دينار. يعني اذا عندك خطين، الخط الاول لازم بشرط موبايل ثاني مو نفس الموبايل لان تبين يمهم وما يدزوا لك الهدية. شو تسوي؟ تفتح الجهاز الاول وتفتح الجهاز الثاني، تدخل هنا على دعوة الاصدقاء. خلي اوضح لكم شلون تدخل. انا خليت الرابط مالتي هنا، تخفيض الاول رحلة، هذا الرابط تدخل عليه. خلينا نسخة منه، بعد فتح الرابط تطلع لك هاي الواجهة. فرضا عندك رقم موبايلك اللي هو كذا 07808080321، تقول له تم تسجيل رقمك بنجاح. هنا أنا شو تسوي؟ تنزله. بس هاي شنو هاي؟ هاي مو تسويها بموبايلك، تسويها بالموبايل الثاني، يعني على مود تحصل الكروة المجانية. قلت لكم مو موبايلك، الرابط هذا تدزه لموبايلك الثاني، تفتحه. بعد ما تفتحه راح تطلع لك هاي الواجهة، تسجل رقمك اللي هو موجود بالموبايل الثاني على مود يعتبروه انه هذا صديق او شو شلون، يعني هيك شي، يعتبروه شخص من اهلك. راح يقول لك تم تسجيل رقمك بنجاح. تنزله من جوجل بلاي، انا هسه ابل ستور، تنزله وتنتظر بين ما خل اكمل. راح يطلع لك هيجي، تفتح اوبر راح يقول لك انه رصيدك 3000 دينار بالحساب الثاني. بينما تطلب تاكسي وتوصل مثلا لفلان مكان، بس تكمل الرحلة مالتك، الحساب الاول راح يحصل 3000 دينار. ايش راح يصير عندك؟ 3000 روحة، 3000 رجعة بحسابك الاول وبحسابك الثاني، وتقدر تستفاد بصورة اكثر واكبر، تعتبرها انه تحصل بعد كراوة لا نهائية مجانية. موبايلات اهلك، موبايلات اصدقائك، الاشخاص اللي تشوفه انه يريد يطلب تاكسي مثلا من الشارع، يقول له ها اطلب لك تاكسي من الموبايل، بين له انه اكو تاكسي موبايل، يقول له كروة مجانية، خلي تكون عنده فكرة انه كروة ببلاش. الناس تحب البلاش، العراقيين يحبون البلاش. فراح يطلب تاكسي، يروح للمكان اللي يريده، يخلص، من يخلص انت راح تجيك 3000 دينار. فاذا سووها 10 اشخاص انت راح تحصل 30000 دينار. وباليوم يا مكثر اللي يطلبون تكاسي، وخاصة هسه بهاي الاوقات لان الوقت حار، يقول لك اطلب تاكسي، تبريد موجود يوصلك للمكان اللي تريده، للمكان اللي يريده الشخص، ينزل بالباب. فهنا شرح توضيحي عن 3000 دينار ربح مجاني، بأوبر تاكسي، العفو تطبيق بيلي.